السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم البنات ندير واحد الكراطان ديال الشفلور. انا كتشوفوا راني نقيتها وغسلتها مزيان. اللي بغى يديرهم يدير هاد البريطات كبار يديرهم كبار، اللي بغاهم صغار يديرهم صغار، هما كيجيو زوينين في كل الحالات سواء كبار سواء صغار. هنا عندي واحد الطريف ديال الحامض غنديرو معاهم. هنا عندي نص معلقه ديال الملح، نعمر عليهم بالماء. صافي البنات، دابا غادي نردهم نرد الشوفله تسلق، ومن تسلق نرجع معاكم. هنا البنات الشوفله راني سلقتها، طفيت عليها تبرد. هنا عندي 3 طماطيشات كبار طحنتهم. هنا عندي بصله شلضه وعندي الربيع. هنا عندي فيه غير الماء، غير القزبور، ما فيهش المعدنوس. بنات ندير شوية الملح، شوية الكمون، شوية الخرقوم. غادي ندير شوية زيت الزيتون باش غادي نطيب لاصوص. صافي دابا غادي نرجعو يطيب. هنا البنات عفوا عندي الحيمات مشحرين، طيبتهم مزيان كما كتشوفوا، راه خليتهم تشحروا مزيان، هما اللي غادي ندير مع الكراطان. صافي دابا نرجع هذا على العافية ونرجع معكم. هنا البنات ها هو لاصوص ديال المطيشه راه وجد. هنا عندي الكاسرونه اللي طيبت فيها اللحيمات، شحرت فيها اللحيمات، هي نفسها ما غاديش نغسلها، درت فيها جوج معالق ديال الزبدة وغندوبهم. هنا فين غادي ندير البيشاميل باش يطلق داك لاصوص ديال اللحم اللي طاب، طلق فيه ديك البنه، داكشي علاش ما غسلتهاش. نخلي الزبدة حتى تذوب. دابا هاد الكاسرونه حيت شحرت فيها اللحم غادي تطلق فيها داك المذاق ديال اللحم بلا ما نحتاجو نديرو لا ضامه ديال البنه لا حتى شي حاجة. دابا البنات غادي ندير 2 معالق كبار ديال الدقيق، دابا غادي نديرو نص لتر ديال الحليب، غادي نبقى نحرك بحال هكا حتى يعقد عندي الخليط. دابا غادي ندير قبيصه ديال الملح. غادي ندير قيسه ديال البزار. البنات بدا يعقد البشاميل ديالنا، صافي يعقد بحال هكا، صافي نطفي عليه. نولي في الكاس اللي بغيت. هنا غادي نزيدو شوية الفرماج، الفرماج الاحمر باش يذوب معاه. صافي دابا راه طفيت عليه، غنخلطو حتى يتخلط مع الفرماج كيذوب. صافي البنات، هنا البنات هذا هو ال moule اللي غادي ندير فيه الكراطه. اول حاجة غادي نكب شوية في القاع ديال ال moule، نفرشو هكا في ال moule. من بعد غادي ندير فيها هاد الكريطات ديال الشوفله. سلقناها في الماء والملح والحام، طريف ديال الحام. البنات من بعد غادي ندير عليها الطريفات ديال اللحم من الفوق. اللحم راه طايب البنات، تولفتي قطيعة ديال اللحم. اللي بغى يدير الدجاج يديرو، بغى يدير الحوت حتى هو زوين، اللي بغى يدير الطون، اللي ما بغى يدير والو كاع ما يديرش لا اللحم لا والو، كتجي واعرة هاد الكراطه البيشاميل يجي واعر. كبات الصلصه من فوق. دابا البنات ندير عليها البشاميل، درت فيه الفرماج داب معاه، وغندير عليه الفرماج من الفوق. شفتوا فاش كيذوب معاه الفرماج كيولي عاد ولا كيتجبد. كيجي خطير البنات هاد الكراتان. نحاول نديرو باش يدخل من الجناب. عرفتوا الا ما تاكلوش الشوفلور درتو لها الطريقة غتولوا تاكلوا الشوفلور. انا كندير عليها الفرماج الاحمر فوق. صافي البنات الكراتان ديالنا هو هذا. صافي دابا غادي ندخلو للفران، من يوجد نرجع معكم. ها هو البنات الكراتان ديالنا واجد، راني خرجته من الفران. عرفتوا البنات كيجي واعر يا سلام. سخون. نتمنى تجربوها البنات ويعجبكم. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم البنات.